ان شاء الله بتقبر قلبي، ما عم صدق عيوني، حاسه حالي عم بحلم. ما تخيلي شو مشتاق لك يا اختي يا عمري يا امي وابي. بتعرفي ما معقول هذا الظلم والقهر اللي عشناه اللي بعدني عنك. عيوني انا جاي لحتى اسمعك، انا كثير مشتاق لك، بس سمعيني صوتك. والله ابو قدي انا مشتاقت لك اكثر، اشتقت لكل شيء فيك، اشتقت لحنيتك. لك ما لقيتي تتجوزي الا الخاين اللي يتمناه، لك ما لقيتي تتجوزي الا عزمي. ما كنت بعرف، ما كنت بعرف، يعني معقول اعرف انه هو اللي غدرنا وسلم ابونا وظلمنا وروح اتجوزه؟ شو مجنون انت، مجنون؟ بعرف يا عمري بعرف، اصلا مستحيل تكوني شاكه انه هيك عامل وتتجوزيه. عم تدلليه؟ هاد العشاء له.